Yo yo yo، اليوم مرحبا بكم في Game دزاير. رانا مع Sky Hill، رانا في l'étage 69، donc مع الحقار هذايا شحال من مرة يقتلني، donc راني en forme جابي ربي باش نقضي عليه. قضيت شوية على les méchants من الفوق، donc on va voir si on peut. شحال عندهم؟ لا ماني عبالك عنده 60، انا عندي 85، mais bon عندي شوية دواء. نبداو اوي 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 اوي، نزيد نسي زهري معاه في تاع 60%، mais عطيته مليحة. معليش سيو تاع coup critique مليحة. اي لاباس. اي لاباس. بتموس يا ودي، عندي موس باب يا عندك ويقتل. اوه عطيته. اي واش هذايا؟ هو نشربو الدميمة، نحي التخميمة. واو poisonné، شربو نديرو دوا تاع poison. Soin ouais bricolage. نحينا ال poison. بكرة الصباح. اوي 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 نسكيو عليها لاباس، زيد نسكيو عليها. هيا دينا حوتي. رانا l'étage 62 لاباس لاباس لاباس، انا ملاح. سكوتش نسحقو المواد الاولية باش نخدم سلاح plus puissant. نعطيك نكمل عليك finish him. هاي لاباس الدواء. اوي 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 اوي، كم انا سعيد، كم انا سعيد. ما نطلعش كلا شيفون، مكاش chiffon même pas tricot Nike ولا تريكو. non نخدم des steps باش نقلع l'ascenseur. دم ما نريسكيش، je risque pas. نخدو شوية دم باش كاين ماكلة نقدر نخدمو nourriture. ما كان والو كاع، ما ناقص les compos. تيكولا ما كاش، كنخدم تيكولا. تيكولا قهوة، نربو فيها قهوة، نسحق قهوة وحليب. لك 24 هذه وحدها دير دروز قهوة باش تشرب. bricole لازم نخدمو les autres تاع نتعلمو cuisine. Cuisine عندي باش نخدم cuisine niveau 2. حنا بدون اطالة نروحو لل salle تاعنا نخدمو cuisine، نتعلمو les recettes جدد. يا الحلاف فهمنا واش تعلمنا اليوم. إيه قهوة بالحليب بالماء، واش عطينا كوباتشينو كافي مليحة. فارينة والماء، فارينة ايه فارينة bricolage bricoler الحمى صح صح. Les armes نخدم عند arme، كاش arme puissante. هذه 8 13 سكوتش ماشي حاجة. 12 15 مليحة هذه. واش وراي arme plus puissante هنايا؟ منجل 11 12 24 متر زهروني هذه. هذه لازم نخدمها. كاين واحد قال لي كنت خدمت انتو هذا يعطيني منجل، منجل هذا منجل يضرب 11 12 هذا يضرب هذاك شباب، هذا شباب، هذا شباب. اوي اوي اوي، هذه باش تخدمها، هذه باش تخدمها، باش تخدمها لازم لك سلك، وهذا السلك باش تخدمه لازم لك السلك، وهذا السلك باش تخدمه لازم لك هذا. Okay. كان الصاجة ما تدخلش ليها. Bon نحطو level dextérité هنايا. نحو level 58. بابا شوي مديكيزي هذا. اعطي 50 دم بزاف عنده يمحينك. لازم يسكيب هذه. كان والو. لازم ناكلو شوية، لازم نحضرو على الدواء. ممكن دواء صغير. هاي التوالي، الدواء التالي هذا. أول ثاني critique هيك ونلعب شوي معاك بزاف، نضرب الراس ديالك تاعي. Un pièce d'euro, un pièce d'euro. واللعب الهايل. Bon, on va tenter, on va tenter, on va tenter, on va voir, on va voir, on va voir, on va voir. ماشي حاجة. سهل. Okay. ما ضربت ال critique. هيا bien. On va tenter un autre critique. راه عطيتو ولا عطاني، معليش زيدو نعاودو واحدة أخرى. ما نريسكيوش نضربو في الوسط اللي عندنا بزاف pourcentage. دواء، حطب، batterie، فلفل حار. حار. واش بك يا حبيبي، واش بك يا حبيبي؟ Bon les soins كاش نخدمو bandage، bandage هذا bandage، هذا لازم ال bandage. Déjà نخدمو bandage، او نقدر نخدموها bricolage. Bricolage هادي واش دير بيها هادي؟ فهمت تنتكل هادي. ها les oignons. Okay وانا. Nourriture نضرب شي حاجة banane steak. شنو هذا؟ شنو نزيد ليه هذه؟ Très faim. ضربو. اوه نقص بزاف الدم. عطيته الله برك، عطيته. علاش نلعبو كيف كيف؟ بوزناني صح. كان دواء لازم antidote باش نخدمو antidote. هذا ما كاش antidote، هذا نسيبو. شقورة عشان غير مليحة. هسه نشوف speed 16 زم speed strength 8 speed 6 dexterity 12 dexterity عندي خصني شنو dexterity. جا نخدم la lame قبل. جا في الدار روح برك. خصنا يزود شي حاجة نخدم سويت VIP. Niveau 2, niveau 3, établi. Un fil électrique, nourriture, autre fil électrique, voilà. قدرنا نخدمه في الدار. علاش نروح برك. تابع يحكمني واحد يضربني. هوب. Sérieux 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 نقاسبي باش ندير كارت يا واسمك. راح نموت باطل. ناكل وحده كيما هذه. هذا شويه خشن. نسكيش كمل عليه. Antidote antidote يا محينك. واش تبلاكون هنايا؟ فهمت انايا. واش ندير انايا بها دوكا يا الصحة؟ سكوتش باش نخدم السكوتش واش يلزمني؟ هادو خصنا شيفونا. تبا شوف كنضرب قلعة جوع هنايا ونسيي نلقى بالك 150 dormir. هيا 51. على كل حال. Why do I keep doing this? At first I just wanted to find a couple of cans to last one more evening in the ruins. But then, two monstrosities gained a tight foothold at the entrance, so I had to stay for a night. I was curious, so I decided to climb up 2 floors, and ended up climbing a dozen floors somehow. Strangely, the former rumors caused nearly no trouble, although I could hear them growling malevolently behind the doors. Something draws me up, beckons me up. I think I'm going crazy. Yeah. ايه بصح الراس، صح الراس يبان مليح. معليش حبيبي، معليش حبيبي. شيفونا صرنا. هذا level 48. خبطني بوحدة صحيحة هاي. Poison نسب poison مفتاح كان والو. يعطيكم الصحة ونتلاقاو في troisième épisode. Non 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 ابوال هذه. يعطيكم الصحة ونتلاقاو في game داير في notre troisième partie. حقنا 48 étages. See you، روحوا بعيد. Allez, à plus.